ليش؟ ليش؟ لويش؟ لويش يعني أول مرة أنا بسمع فيها. ليش؟ عشان شو يعني؟ ليش؟ ليش؟ وليش عملتوا هيك؟ لماذا وكيف؟ لمين؟ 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 إذا واحد بيسألني ليش ببلش بكلمة ليش بقول له عشان. مرحبا. لعبة كرة القدم هي لعبة ممتعة لها جمهور كبير في كل أنحاء العالم. كرة القدم هي لعبة تحث على الروح الرياضية. بيكون الشاب داخل يحضر المباراة كأنه المؤمنين بيحاربوا في الكفار، تحديداً إذا لعبوا ريال مدريد وبرشلونة. قبل شهر من اللعبة ببلشوا الشباب يتراهنوا، مش بس بينهم، لا على جميع وسائل الإعلام كمان. وبناخد كمان اتصال بنقول ألو. ألو مرحبا. أهلا، بتحب تشاركنا بتوقعاتك مين اللي راح يفوز وقديش؟ يعني أكيد اللي راح يفوز ريال مدريد و3-0 وأحلى عالم. Sorry انقطع الاتصال، اتصال جديد. ألو. ألو مرحبا، حابة أتوقع. لمين بتعطي صوتك؟ أنا بتوقع لبرشلونة 10-0. وشو بتقول للي اتصل قبل شوي؟ بحكي له انه هو جاهل وخليه لكني عشان اعرفه خطأه. حلو كثير. مستمعينا بنلاحظ انه الحماس والروح الرياضية زادت وصارت في العلالي. طبعا هذه نقلة حية ومباشرة بس عبر صوت الجماهير 66.6. قبل اللعبة بيوم المشجع بكثف صلاته ودعائه عشان ربنا يناوله مراده بالفوز. طبعا ما بدعي لأولاده أو لمرته أو لأمه، نعم هو فاضي، مباراة، لعبة، هاي لعبة، انتوا عارفين شو يعني لعبة؟ بيجي يوم المباراة وما أدراك ما يوم المباراة. بيبدأ اليوم بتوتر حذر، ما بياكل، ما بيشرب، ما بيحلق لحيته، بيحرق 5 باكيتات سجاير، وبرفض صاحبنا أي نوع من أنواع الخضوع أو الاستسلام للطرف الآخر. مبدأ القصة قصة مبدأ، فإذا بلش الطرف الآخر برمي الحكي كمان صاحبنا ما بيقصر، لأنه أهم إشي زي ما قلنا الروح الرياضية. هلأ في نوع تاني من المشجعين واللي بيحتفظ برأيه لبعد المباراة. هذا النوع إذا فاز بفرعن، بضل عايرك، بزلك. طبعا بصير الحكي على أساس إحنا وإنتو، إحنا وهم، استخدام الضمائر على أساس إنك من عيلة ريال مدريد والآخرين من حمولة برشلونة. كله كوم والمعلق كوم تاني اللي بيساعد على اشتعال الجماهير، بيكون يحكي كأنه في حرب عالمية، مصطلحات المعارك كلها بيكون درسها. قذيفة صاروخية تقابل بحائط صد من الدفاعات الأمامية لبرشلونة. وكمان بيكون ماخذ دروس سولفيج منيح، يعني كلمة جول بمدها خلال جملة موسيقية متصاعدة ومتصلة لمدة ربع ساعة. ومن الواضح عنا إنه إذا بدك تصير معلق ناجح لازم تتحدث التونسية، لأنك لازم تقلد أحد المعلقين الكبار. قلد بس بلهجتك يا فصيح. ميسي، هذا هدف، هذا هدف، هذا هدف، 1-0 لليو، 1-0 لميسي. قول ايش تحب يا ليو، قول ايش تبغى يا ميسي والعالم يمنحه لك. وأسوأ إشي لما بتعمل اشتراك للقنوات الرياضية، كل الحارة بتصير تحبك لله في لله، مش عشان إشي، لا. طبعا كل السهرات بتصير عندك، هذا غير الطوش والضرب والتطبيش والتكسير. بس صحيح شو أحسن اسم لاعب فلسطيني عنا؟ ها؟ ليش ما نطور كرة القدم الفلسطينية ونهتم فيها؟ ليش؟ ليش؟ لويش؟ لويش يعني أول مرة أنا بسمع فيها. ليش؟ عشان شو يعني؟ ليش؟ ليش؟ وليش عملتوا هيك؟ لماذا وكيف؟ لمين؟ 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 إذا واحد بيسألني ليش ببلش بكلمة ليش بقول له عشان.